اللي عمله صلاح ده تاريخي يا ابو الكباتن. صلاح مش بس ترند مصر ولا انجلترا، صلاح ترند العالم كله، مش بسبب ركله الجزاء اللي حصل عليها، وكمان بسبب الاسيست اللي عمله. عايزك تتخيل معايا يا ابو الكباتن ان الاسيست اللي صلاح عمله سوبوسلاي اسيست تاريخي، مع انه من لمسه واحده، ولكن حاجه بصراحه عظيمه جدا. انت بتتكلم ان جاكبو لعب له الكره الطوليه وصلاح بص بعينه والكره لسه نازله وعمل وان تاتش عالمي باسيست. بتتكلم ان لعبها من لمسه واحده اسيست في المكان المظبوط. اقصر من كده 3 سم، اطول من كده 3 سم، كان المدافع خدها وما كانش يتسجل هدف. وسوبوسلاي حط فيها وش رجله ووداها مدفع في المرمى. هدف بصراحه العالم كله بيتكلم عليه من جماله، وهدف ما يطلعش غير من واحد دماغه ديت يعني مليانه كوره. صلاح بصراحه وصل لليفل من الابداع الكروي من غير مجهود كبير ومن غير قوه بدنيه، هو على الواقف بيقدم حلويات حرفيا. بتتكلم ان بعد الكوره دي صلاح خد الكوره وقرر بقى ان هو يشغل صلاح نسخه 2019. هعدي بالعافيه، هتيجي قدامي هشيلك وارميك في الارض. صلاح بياخد المدافعين بتاع برايتون يمين وشمال يمين وشمال، المدافع وقف في وشه رقده على الارض. دخل منطقه الجزاء، باص يا صلاح، مش هباص، انا هجيب جون عالمي، جون بذكريات 2019. باص يا صلاح، مش هيباصي صلاح، ودخل لحد ما المدافع زهق منه وشده من التيشيرت وحصل على ركله جزاء عشان يوصل للمساهمه رقم 15 في موسم الاقل في تاريخه. عايزك تتخيل معايا اقل موسم في تاريخ محمد صلاح بيعمل لحد دلوقتي 15 مساهمه. في لعيبه كتير جدا في العالم، لعيبه كبيره جدا، يعني 15 مساهمه ده في اعلى المواسم بالنسبه لها. يعني صلاح حرفيا تاريخي.